عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكون اللي ما كيتوحش منا الماكلة وتكون حلوة شويه؟ بعد النوبة تنبقاو محمضين، هذه محمضه، هذه مطيشه والبصله، هذه. اليوم انا جبت لكم اللوبيا معسله بمطيشه cerise والمطيشه الاخرى، عرفتي رائعه. كندير لها شوية ديال الدجاج وكندير اللوبيا، وتنقيت اللوبيا انا راه كنخلي فيها دوك الخيوط ديالها، راه مفيدين للصحة اكثر. بسم الله على بركة الله. كنجيب 6 ولا 7 ولا ديال اللوبيا، ها نتوما كنقدهم بين يديا، كنحيد الرويصات ديالهم، شفتوهم هكا، وكنقطعها morceaux. انا عزيز عليا هكا كبيرة شويه، ما عزيزش عليا صغيرة بزاف ياك. ونعاود نحيد هاد الجنيبات هنا، ونمشي تاني نعاود تاني نعزل وحيدين قد قد، يكونوا قد قد. ها نتوما شفتوهم، الكبار مع الكبار والصغار مع الصغار. ونمشي هكا تنكمل اللوبيا ديالي. ودابا منين نكمل اللوبيا ديالي انا غنمشي للطواجين غنوجدو، وغادي تشوفوه راه رائع، واحد المذاق لا يقاوم، وفي نفس الوقت نفسي عليكم محمض. لحقاش اللوبيا اش بغات؟ كتبغي تشحر من النوبة الاولى، تشحر مع المريقه ديالها باش كتشرب، باش تجي بنينه لواحد الدرجة فظيعه. وصباحكم مبروك. نكمل انا اللوبيا ديالي في التنقية دابا، نمشي نوجد الطواجين والدجاج ونتلاقى. صباحكم مبروك. على شده السلام ديال الله. وريتكم كي كان في الجريدة وكي كنسقي مع الصباح بكري، كنصلي وكنبقى نوض حتى تبان لي شوية ديال الضو وكنوض صافي. ايوا هي هذيك. ودابا ها اللوبيا اللي كيوريتكم كيفاش نقيتها، ها هي مقرضه طريفات صغار. اش كنحتاجو لهاد الاكله؟ كنحتاج لها شوية دجاج ولا شوية اللحم اللي كاين دابا مع العيد الكبير، كاين اللحم نديرو شوية الدجاج على قد الحال، جوج الناس، ثلاثة الناس، ما كاين مشكل. هذه ماتشي اللي كنعسل، هذه راه فيها تقريبا كيلو مع كبيرة بزاف، نحتاج كيلو تقريبا ديال المطيشه وشي ربعه ديال ماتشا cerise. كنحتاج شي كيلو ديال اللوبيا، جوج بصلات، الثومه على حقاش غندير القرفه والمروزيه، وغادي تشوفوا بزيت الزيتون وسمينه. هادشي باش غنصايب السنيده عسيله حره، عرفتي الجنجلان شي حاجة ما كدورش. تبعوا معايا الطويجين، واحد الختوريه رائعة رائعه، وكيفاش كنقلي اللوبيا هي الاولى باش كتلبب ليا وتشرب، عاد كنبلل. والى اللقاء مع الكوزينة. دابا محكوكه، درت ثلاثة مطيشات هي صغارات، ودرت معلقه محكوكين، معلقه مطشه ديال الحك، شوية القرفه، شوية البزار، شوية السكينجبير، شوية ديال الخرقوم، شوية كيكة ديال الملح، ربع كاس ديال زيت الزيتون. صافي كيغلاو ليا، ما كندير لا تومة لا والو لا ربيع دابا لا دجاج. كناخذ ديك اللوبيا اللي نقيت، ها نتوما كنبقى نهودها. راه كاينه القرفه، واحد المعلقة صغيرة ديال السكر، علاش؟ باش تشد الحلاوة ديالها وكلشي. غنهود كل هاد اللوبيا ونبدا نديها ونجيبها، نديها ونجيبها، تتشرمل ليا كاملها ياك. ملي تشرمل ليا كاملها عاد غادي الدجاج، ها نتوما شرميتو بوحدو وغنحطو فوق منها، عاد نستف المطيشه معسله. وانتم انتبهوا معايا وغادي تشوفوا الاكلة كي غادي تجي. يا ربي يا مولاي راه شهية لواحد الدرجة ما كتصورش. هما هادو هما طويجناتنا ديال المراكشيين اللي حقيقيين وزويونين وكيعطيو بنا خطيرة. وانا غندير هاد الكيلو كله ديال اللوبيا، على حقاش انا من محبات اللوبيا، نحماق على اللوبيا، نحماق على اللوبيا، نحماق على اللوبيا. انا بيشت اللوبيا راه كثيرة. دابا ملي قربوا تابوا ليا الحمات غادي نغطسهم من التحت ونجبد اللوبيا هي الفوقانيه. سمحوا لي مرونة، غادي نقاد لي بيد وحده. المهم انا غنجبد اللوبيا فوق منهم وغادي نعسل المطيشه اللي درتها دوار دوار، المطيشه cerise اخرى درت لها عسيله زبيده ديال زيت الزيتون والقرفه، شوية ديال راس الحانوت مروزيه وشوية السنيده، هي تعسل شوية، نلوح عليها الجنجلان ونسطفها فوق اللوبيا. غتشوفوا الطويجين كي كيجي. الطويجين شتي غطيتو باللوبيا باش نستف دابا المطيشه اللي تعسلات، راهي كنقلبها جوج جهات، شتي هادي تتعسل زوينة صافي كنحيدها. اللي بغا يدير عويد القرفه ولا باديال يديرها تما زوينة صافي. دارت ديك الزبيده والزويته تشرب، نقلبهم دابا الجهة الاخرى صافي ونستفهم ونرش بالجنجلان. صلاة على النبي. هاني رديتو كيتغلى تاني مزيان باش يتشرب. هذيك العسيله اللي شاطت ليا شفتوها هي وديك المريقه بالزويته والزويته، كنزيدها فوق هاد المطيشات. عرفتي راه واحد البنه خطيرة كتعطي. الجنجلان درت الجنجلان الابيض، واللي بغا يدير الجنجلان العادي يديرو. صلاة على النبي. غنلوح هاد المريقه فوق منهم، غنمسح الطواجن ديالي وغنحط طبق هائل ممتاز. نتمنى يا ربي يا ربي يعجبكم هاد الطريقة، كناكلوا بها اللوبيا بزاف هنا في مراكش، كتجي غزاله.